عليكم بنات، صباح النور، صباح الخير، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا كلكم بخير وعلى خير. المهم حنا صبحنا اليوم نفطروا على برا، جينا الكراميل تقريبا ما جيناش ليها من قبل من الكونفينمون، ما جلسنا هنايا. قلنا اليوم نبدلوا الجو، وبما انه نهار سبيسيال كاين عندي ضيفه عزيزه، كاين عندي خالتي. ها هي، ولا مرحبا بك اكادير. صباح النور. جات كيما قلت لكم عندي، جات البارح صراحه، كنا في الدار عند الوالده البارح تعشينا تما. اليوم جينا باش نفطروا، وكاين واحد البروغرام زوين اليوم البنات. غادي نبارطاجي معكم واحد السبا ان شاء الله غتعجبكم، كاينه في تمراخ، كما تمشيو ان شاء الله غنبارطاجي معكم كلشي. وبما انه خالتي جات بغيت نديها باش ترتاح شويه، ترولاكسا، دير حمام على حقو طريقو، ماساج على حقو طريقو. المهم غنبارطاجي معكم كلشي. غادي نجلسوا نفطروا بعدا في خاطرنا كما قلت لكم هنا، عاد من بعد فاش نشدوا الطريق اكيد هانتوما معايا. دينا كلنا فطور اكسبريس، بما انه يلا فقرت ما مقدرين نفطروا مزيان. فطور اكسبريس خفيف عندهم هنا الكراميل، فيه غير الفينوازغي، كتاخدي جو دو ولا جو دو كاروت على حسب شنو بغيتي، وبواسون شود، واش اتاي ولا قهوه. وخدينا كلنا بحال ديجا. كاينه معايا فوزيه وعزيزها هما. صباحي النور. كما قلت لكم وخدينا كلنا بحال. غادي نقلب لكم الكاميرا باش هكا تاخذوا فكره على الطريق. الناس انا حيت انا متاكده غتعجبكم هاد البلاصه اللي غادي نوريكم ان شاء الله. غادي نقلب لكم الكاميرا باش تعرفوا بالضبط المنعد فين جا. حنا ديجا وصلنا لاورير دابا. اورير هنا ياك، اورير تبع اورير شويه. نوريكم فينا بلاصه كاينه هاد السبا هادي. ديجا حنا يلاه فتنا اورير، دابا حنا في ايموران. الكومبينغ اللي في ايموران راه معروف، انا متاكده اي وحده فيكم ما غاديش تتلف على الكومبينغ ديال ايموران. غادي نعت لكم بالكومبينغ ديال ايموران، غادي تفوتوه اول ستوب، غادي يبان لكم، غدوروا على يديكم كليمن. المهم ديجا راه كاينه البلاكا، كاينه واحد البلاكه قبل من السطوبايات تبان لكم. راه داكشي اللي بغيت نوريهم. غتبقاو غاديين. ها هي البلاكه الاولى، شفتوها؟ ها هي البنات، هذه هي اول بلاكه باش غادي تعرفوا زعما النعت ديال سميتو. وغتمشيو اول ستوب هو هذا، وغادي تدوروا على يديكم كليمن. ها هي بلاكه واحده اخرى، يعني باش زوين راه دايرين البلايك ما كاينش الواحد فين يتلف. انا عارفاكم كتبغيو تعرفوا النعت بالضبط هكا باش ما تدوخوا ما والو. داكشي علاش غنحاول نصور لكم الطريق مزيان، نصور لكم البلايك حتى هما، باش الا كنتو جايين يرحمك الله. باش الا كنتو جايين حتى نتوما ما تدوخوش في الطريق. ها هي بلاكه واحده اخرى البنات، شفتوها؟ غتبقى يعني تابعين غير البلايك وما عندكم فين تلفوا. الجو زوين بعد هاد الصباح، ما صباحش سخون الحال بزاف. ها هي البلاكه الثالثه، شفتوها؟ البلاكه الرابعه هذه. المهم تلف ليا حساب. وكنشوفوا راه الطريق زعما نيشان، تبعوا غير الشارع النيشان، ما عندكم فين تلفوا. عرفتوا دابا غير هاد الطريق اللي صورت لكم، كاينين الناس اللي غادي يحماقوا يشوفوا هاد الفيديو هذا. والله الا الناس دابا تيقول لك واش كتشحينا في البلاد. وها هي البنات اخر بلاكه كنظن هي هادي. ها هي غادي ندورو دابا. وها هو سبا، شفتوا؟ غادي ندخلو غنبارطاجي معكم كلشي شنو كاين لداخل، نكتشفوا جميع. انا صراحه عاودوا لي الناس هذه بزاف، قالوا لي بلي هذا الصفا زوين، ديجا راه باقي جديد، عاد حلو زعما ماشي باطل الحال باش حالين، ولكن داكشي ديجا كيبان في لاباج عندهم زوين بزاف. ديجا كانت واحد صاحبتي جات هنايا وشكراتو ليا. المهم كما قلت لكم غندخلوا مجموعين نشوفوا شنو كاين. يلا وصلنا. انا غنقلب لكم الكاميرا اكيد باش تاخذوا فكره وتعرفوا كلشي. انا غنستغل الفرصه فاش خالتي غتدخل باش تغسل،
باش تحمم وكل شيء، باش نصور لكم انا كاع داكشي اللي كاين لداخل تاخذوا فكره عليه. بالنسبه للحمام سميتو تمراغت سبا هاوس. تمراغت سبا هاوس هو كما قلت لكم حمام مغربي وفي نفس الوقت فيه سبا، كاين المساج، كاين كل شيء. المهم غادي ندخلوا مجموعين وغادي نشارك معكم كل شيء وغادي تشوفوا شنو كاين. اول حاجه كما كتشوفوا وسائل تعقيم ضروريه مع كتدخلوا. هانتوما تقيس لكم الحراره ديالكم وكل شيء، كتعقموا يديكم، كتعقموا كاملين عاد كتدخلوا. كيعقموا كما قلت لكم كاملين، يعني كديروا هذا بيديكم وكتعقموا كاملين عاد كتقدروا تدخلوا. شفتوا عزيز باقي حتى هو يتحمحم اليوم ياك عزيز؟ يلا دابا نوبكي انا. ريسبسيون كما كتشوفوا هي هذه مع الدخله. المهم كاينه معايا السيده تحاول تشرح لكم شويه قبل ما ندخلوا الحمام وتكتشفوا معايا كلشي. هاد لوندغوا واعر ديال بصح، خذوا فكره حتى نتوما شنو كاين في لي باك هنايا في سميتو في السبا. ومنها ملي نشوف خالتي اش من باك غادي تبغي تستعمل. ديجا هنا اللي كاينين لي برودوي، شوفوا ديجا غير الباك كتجي شحال كيحمق يا البنات، شحال زوين تيحمقني هادشي. شوفوا القرعه ديالهم. عافاك كتقدري تشرحي لينا شويه شنو كاين بالنسبه لي باك؟ بارك الله فيك. عندنا دوب 3 باك. عندنا ان باك سميتو ماتيا اللي هو هذا ماتيا. بالنسبه لي برودوي اللي كيكونوا في هذا شنو زعما كتقدموا في هذا الباك؟ هذا الباك فيه لو سافون نوار فيجيتال، فيه لاكاليبتوس ولا فيه لا فيتامين اي. دونك بالنسبه لهذا الصابون البلدي البنات هانتوما كما كتشوفوا ماشي صابون بلدي عادي اللي كناخذوا من سميتو زعما اللي كنستعملوا عادي اباز ديال هذا الفيتامين او. كتعرفوا كاملين بلي الفيتامين او شي حاجه اللي مهمه، ديما كنصحكم بها انكم تزيدوها في لي ماسك ديالكم وسميتو زوينه بالنسبه للابو. دونك هذا صابون البلدي زعما ما نهضروش عليه، شي حاجه اللي مهمه في اي حمام مغربي. وشنو كاين مازال؟ وعندنا ماسك فيزاج. بالنسبه لهذا الماسك ديال الوجه على باز لارجيل دويل داغون. شنو الريحه ديالو؟ كيجي بحال هكا. شفتوا لا تيكستور ديالو كتجي شويه ثقيله. كتعرفوا اصلا لاغجيل باللي فيه ريحه زوينه. بالنسبه للطين كما قلت لكم حتى هو مهم بالنسبه للبشره، سيرتو الناس اللي كيكون عندهم الوجه ديالهم شويه زعما كيطلق دوك الافرازات، اولا الناس اللي كتكون عندهم المسام واسعه، هذا غادي ينفعكم بزاف. ديجا فاش تجي ديري حمام وديري هاد لي ماسك كتخرجي كتشعلي. هذا لو شوكولا، هذا بوغ لو كور كيدغطي. بالنسبه للشوكولا البنات كتعرفوا حتى هو المنافع ديالو بالنسبه للبشره، لا ديال الوجه لا ديال لو كور، حتى هو مهم بزاف. شوكولا نوار كما كتشوفوا حتى هو راه داخل في هذا الباك هذا. وشنو كاين مازال؟ كاين عندنا شامبوان على باز حتى هو طبيعي 100% على باز دويل داغون. شنو الريحه ديالو؟ ريحته فنه فيه واحد الريحه زوينه بحال فيه الفلور دورونجي. كتعرفوا ريحه الفلور دورونجي، ريحه زعما لا فريشور، وكتحسي براسك فريمون. انا بدا كتعجبني ريحه الفلور دورونجي سورتو في الصيف، حنا داخلين على الصيف، كتخلي واحد الريحه اللي هي زوينه بزاف. بالنسبه لاخر حاجه جيل دوش على باز دويل داغون. هذا جيل دوش اخر حاجه كتستعمليها، وحتى هو كما كنقولوا داخل فيه زيت ارغان. احسن حاجه زيت ارغان احسن حاجه. هذا دابا بالنسبه للباك ديال ماتيا. هذا سميتو باك حمام ميرا. وهذا فيه لي برودوي زايدين على باك ماتيا. شنو هما لي برودوي اللي زايدين هنايا؟ اول برودوي هو الغسول. شوف الريحه ديالو. ريحته فنه. هذا كنظن وقيله الغسول المسقي ياك. هذا البنات الغسول اللي كانوا كيستعملوا والدينا وجدودنا. احسن حاجه بحمام مغربي. بعدا انا كيحمقني الغسول المسقي، زوين بزاف. هذا ثاني ماسك دو فيزاج. هذا ماسك ديال الفاسي. في لاكر الفاسي. شنو الريحه ديالو؟ حتى هو فيه واحد الريحه زوينه.
هذا بوغ لو ماساج فيه هو ديال بور دو كاكاو. مخلطه كتضر من شي حاجه حيت فيها واحد الريحه زوينه. هذا سيل ماران فيه القرنفل. واش الريحه ديالو؟ ريحته فن عاطيه فيه الريحه ديال القرنفل. كنظن فيه حتى الزيوت حيت كيبان ليا. هذا مزيان لي سبورتيف كيبغيو كيسخن الذات. كيسخن الذات. وكنمثلو بسيل فريشور حتى هو. هادي سيل فريشور كنديرو في الماء بارد في لافان. فريشور نيت فيها الريحه فليو. صافي كنظن هادو هما لي برودوي اللي زايدين في هذا الباك هذا. اييه. بالنسبه للباك الثالث شنو فيه قلتي لي؟ شنو سميتو؟ فيه باك تازيري. تازيري. فيه انو حمام، ساعد الحمام وساعد المساج ياك. ولي برودوي اللي كنستعملو في الحمام كاين صابون نوار، صابون بلدي، وفيه لو شامبوان، وفيه لو جين دوش. وخلاص كلشي راه بيو كما قلت لكم في الاول. وبالنسبه للصابون البلدي نعاود نقولها لكم، ماشي صابون بلدي عادي، راه ديجا فيه لا فيتامين او اللي هي مهمه بالنسبه للكور ديالنا. المهم كما قلت لكم انا تنشوف خالتي نتشاور مع من باك غادي تختار باش تدخل دير التحميمه ديالها تخرج. نسولوها كي جاتها التحميمه. واخا والله البنات الا انا تشهيت ما نكذبش عليكم، واخا انا ما عنديش مع الحمام راه قلتها لكم ما تنمشيش ليه بزاف، ولكن فريمون فاش جيت لهنا تشهيت شي حاجه سميتها حمام. اول حاجه غادي نوريكم غادي نبارطاجي معكم. المهم ديجا مع كتدخلوا من الباب كاين حمام ديال الرجال هو الاول. الحاجه اللي بغيت نشريها البنات تكونوا عارفينها كاملين انه الرجال مسيبارين على العيالات. الحمام ديال العيالات بوحدو والحمام ديال الرجال بوحدو. انا غادي زعما ندخل باش نصور لكم غير باش تاخذوا فكره. غادي ندخلوا دابا باش تشوفوا الحمام ديال الرجال كي داير. السلام عليكم. بارك الله فيك. غادي ندخلوا البنات ديجا خلاص راه ما كاين حتى شي واحد. انا غادي ندخل غير باش نصور لكم كما قلت لكم باش تاخذوا فكره. اسمع ديجا الموسيقى كترولاكسي ديال بصح. هنا فاش كيخرج الواحد من الحمام تيجلس تيتروبوز على خاطرو، يعني تيترولاكس على خاطرو تيشرب. اييه هو البلاكار هو هذا. تبدل حوايجك وكلشي وخلاص كما قلت لكم تيجلس يرتاح من بعد ديك التحميمه ومن بعد المساج وكلشي. كيجلس يشرب كويس ديال اتاي في خاطرو. يعني اللي كما قلت لكم بغى يدوز اللي بياخذ زعما حمام على حقو طريقو ننصحوا بهاد البلاصه هادي. وخلاص بالنسبه لهذا علاش كتستعملوه؟ دابا كنديرو باش نعقموا الحمام يعني قبل ما يدخل الكليان ومن بعد ما يخرج. احسن حاجه البنات هانتوما يعني ما كاينش واحد منا شي خاف. وسائل التعقيم كاملين تبارك الله موجودين هنا. كتحركتو عليه راه ما كيدخلش. كما كتشوفوا يعني الواحد اون فوا كيخرج كيدخلوا كيعقموا سور بلاص. وعاوتاني قبل ما يدخل الواحد كيتعقم كلشي. وخلاص باش غتدخلوا لداخل غتشوفوا شي حوايج. هو بالنسبه للحمام هو هذا. هانتوما ديجا عرفتي السخونيه ضربه منو. هاد لاصال سخونه حيت هنايا هذا هو الحمام. اييه ديجا سخون بلا فابور. سخون. هنايا كاين جوج ديال البلايص البنات. هانتوما بالنسبه لهذا كنوريكم بعدا راه الحمام ديال الرجال عاد من بعد ندوزو الحمام ديال العيالات باش تشوفوا. كاينين جوج ديال لي صال وخلاص راهم سيباريين على بعضياتهم. وهنايا راه كيتغطى. هادشي اللي قالوا لي بلي هنايا كيتغطى يعني السيد الاول يكون هنايا والسيد الاخر يكون هنايا. الموسيقى كما قلت لكم ديال الريلاكس. دابا غادي نديكم البنات الحمام ديال العيالات تاخذوا حتى هو فكره عليه. شوفوا تبارك الله لي طابلو شي حاجه واو. حنا غادي ندخلوا دابا باش تاخذوا فكره. صراحه شي حاجه غزاله بزاف بزاف بزاف. شوفوا ديجا غير الطريقه باش مخدومه انا صراحه عجبني ما نكذبش عليكم. حمقني ديال بصح. ولدرجه انني تشهيت انني ندير شي تحميمات انا فاعله تاركه. ان شاء الله ضروري غادي نرجع. انا بطبعي زعما كتعرفوني ما عنديش مع الحمام ما تنمشيش ليه. يعني كندير حمام غير في داري وكلشي. ولكن هاد السبا بالضبط وهاد الحمام بالضبط يستاهل الواحد يجي ياخذ واحد يعطي واحد الوقيته لراسو يتهلا في راسو. فريمون شي حاجه اللي واعره بزاف. شوفوا البنات هاد لاصال هي فاش كتخرج لافام كتجلس فيها كترتاح تشرب اتاي ديالها. شوفوا صراحه اللي بغات ترتاح ديال بصح هو هاد البلاصه. هنا كاين البلاكار كنظن فاش كيحطوا الحوايج ياك. دابا غادي ندخلوا لداخل. تحلي لي عافاك من هنايا.
وهنايا هذا هو الحمام سخون حتى هو، مع كتدخلي السخونيه كتضرب. و ديجا تيطلقوا حتى لا فابور، يا كتكون لا فابور. هيا هنا فين كديري حمام بلدي على حقو وطريقو، تيديروا لك لي ماسك ديالك، تيديروا لك كاع دوك لي برودوي اللي بارطاجيت معكم في الاول. كتكون معك السيده اللي كتحك ليك، وتبارك الله ما عندي ما نقول، زعما البنات هنا زوينين التعامل ديالهم. شفت انا غير الطريقه كيفاش استقبلونا في الدخله. وكاين خلاص عاود بلاصه اخرى هنا كما تنقول دائما سيباري. هذه بلاصه العيالات، ميم ديال العيالات راها سيباريه، وكيكون واحد سميتو هنايا اللي كيكون زعما وحده ما كتشوف الاخرى، كل وحده والبلاصه ديالها بوحديتها كتحمم على خاطرها. هنايا كاين دوش بحال هكا. صراحه تشهيت ما كدبش عليكم، تشهيت ندير شي تحمحيمه غير ما جيتش عواله وصافي ما جبتش معايا حوايجي، حيت كما قلت لكم جبت انايا خالتي بغيتها ترتاح وبغيتها ترولاكسا، واكسبري جبتها لهنايا بالضبط حيت عرفتها هنايا فين غترتاح، وهنا فين غتلقى راحتها، وهنا فين غادي يعني ترولاكسا ديال بصح. ايوا دابا غادي نديكم البلاصه ديال المساج اللي غادي تعجبكم حتى هي بزاف بزاف بزاف، غنديكم لها باش تاخذوا فكره عليها. خالتي راه غادي تدخل دابا باش تمشي تحمحم مع راسها. انا دابا غادي ندوزكم لبلاصه ديال المساج. فاش غتشوفوا البلاصه ديال المساج غتبان لكم شي حاجه واعره. شوفوا ديجا قبل ما تدخلوا للبلاصه ديال المساج، شوفوا لي هاد الجليسه يا البنات، كتعرفوني انا كنحمق على هاد الشيء، كيحمقني ديال بصح. شوفوا تبارك الله كيفاش خادمين كلشي بلدي، كلشي داكشي ديال الارتيزانا اللي كيحمق عندنا في البلاد ديالنا. ها نتوما مع الدخله كاينه هاد لاصال، شفتوها؟ السلام عليكم. بالنسبه لهاد لاصال هي فاش كترتاح لا فام ياك؟ لا ملي كدير المساج كتخرج باش تشرب التيزان ديالها هنايا. هي باش تشرب التيزان ديالها هنايا، كتجلس في هاد لاصال هادي. شفتوها؟ كنحاول نصور لكم كلشي البنات باش تاخذوا فكره وتشوفوا شنو كاين، تشوفوا لي سباس كي داير، تشوفوا النقه ديجا اللي كاين في هاد السبا هادي. زعما كلشي ما شاء الله لحقوا طريقو. ها نتوما كاينه واحد المرايه هنا، هاني انا وكاين هنايا شوفوا ما شاء الله الديزاين كي داير لي كولور داكشي كيحمق. وخلاص ملي كتدخلوا كاينين لي صال فين كيدار المساج. ها هي بالنسبه للصال الاولى. خلاص بالنسبه للكويت كلشي كيتبدل، كل واحد والفوطه ديالو، غير زعما باش تكونوا هانيين من هذه الناحيه هذه. المخده كيتبدل ليها سميتو ديالها من بعد ما كتخرج لا كليونط، يعني ضروري كيتبدل كلشي يعني كل وحده كما قلت لكم المسائل ديالها بوحدهم، كل وحده والفوطه ديالها بوحدها، كل وحده والبينوار ديالها بوحديتو. دونك كوني زعما هانيين من هذه الناحيه هذه. كيجي على هذا الشكل، وهانتوما فين ما مشيتو كتلقاو لونتي باكتيريان. صراحه الراحه النفسيه ديجا فاش كتدخلي الراحه النفسيه وكما قلت لكم كاينه هاد لاصال الاخرى ديجا كاين الدوش، يعني ملي كتسالي من سميتو كتقدر تجي تاخدي الدوش ديالك هنايا في خاطرك. وحاجه اخرى بالنسبه للعيالات، خلاص العيالات هما اللي تيديروا ليهم المساج. بالنسبه للرجال، الرجال هما اللي كيديروا لهم المساج، يعني غير باش تكونوا عارفين هاد القضيه هادي. كما قلت لكم هذه هي لاصال الاخرى ديال المساج. هنا فين كتقدر تحط حويجاتك. وبالنسبه لهاد لاصال الاخرى البنات كما كتشوفوا حتى هي خلاص راه كاين الدوش ديالها اللي هو هذا لاصال كدير هذا الشكل. المهم بالنسبه لهاد لاصال غيبان لكم فيها جوج ديال البلايص في نفس الوقت. علاش؟ يعني كنتي جايه انت وصاحبتك تبغيو تدخلوا لنفس لاصال بحال هكا ديروا مساج ديالكم، ولا انت وصاحبك غير هو ضروري يعني جوج العيالات اولا جوج الرجال، حيت كما قلت لكم الاختلاط هنا ما كاينش نهائيا يعني كونوا هانيين من هذه القضيه. وصراحه حمقني ديال بصح لا ديكوراسيون، الطريقه كيفاش مخدوم كلشي ديال الارتيزانا، داكشي ديال البلاد، يعني راه ما شاء الله ما عندي ما نقول بلادنا زوينه، الارتيزانا ديالنا زوينه. يعني خص الواحد يعرف غير كيفاش يخدم هاد الحوايج هادو.
فريمون انا زعما مفتخره باكادير، ان واحد اكادير انه فيه سبا بحال هكا وبهذا النيفو تبارك الله وبهذا سميتو. عجبني الحال بزاف بزاف، داكشي اش بغيت نبارطاجي معكم حتى نتوما وسيرتو الناس كيجيو اكادير زعما يبغيو بلايص بحال هكا اللي يكونوا زوينين، تجي المراه تهلا في راسها وتحس دائما البنات نوصل لكم انا واحد الميساج من خلال لي فيديو ديالي نتوما تكونوا تشوفوا هادشي وتعقلوا. دائما تنوصل لكم الميساج ديال انه المراه خصها تعطي قيمه لراسها وتهلا في راسها، يعني كل وحده ولي مويان ديالها، ولكن دائما تهلاي في راسك. هذا هو الميساج ديالي اللي كنوصل، تهلاي في راسك باش كتقدري تكملي في الحياه، باش كتقدري تربي وليدات احسن تربيه. راه اون فوا المراه كتكون النفسيه ديالها زوينه وكتكون مرتاحه فريمون كتعطي كل ما عندها. اون فوا كتكون المراه النفسيه ديالها ما زويناش راه فريمون ما كتقدر تعطي حتى شي حاجه. وخلاص بما انه المنطقه معروفه بزيت ارغان هنايا في اكادير راكم عارفين، هنا زيت ارغان الطبيعي ديال الكوسميتيك زعما ديال التجميل، هو باش كيدير لكم ماساج، هو باش كيدير المساج كما كتشوفوا. ولكن هاد البلاصه صراحه بون ادريس كتعرفوني كان شي حاجه زوينه ضروري كنبارطاجيها معكم. هنايا بون ادريس كما كتكون بينوار، تكونوا هانيين من ديك الناحيه انه كلشي كيتبدل، الفراشات كلشي كيتبدل، التعامل ديالهم زوين بزاف. كما قلت لكم استقبلونا تبارك الله واحد الاستقبال اللي هو زوين بزاف بزاف، ونشكرهم من هنايا. وحتى نتوما البنات كنتو انتريسي، كنتي باغا تفرحي براسك، كنتي باغا تهلاي في راسك، كنتي باغا تخرجي بنفسيه جديده، جي هنا وديري واحد الحمام فاعل تاعك انت وراجلك ولا انت واختك ولا المهم، وديري مساج وردي لي الخبر. هو بالنسبه لوباك اللي غادي تاخذ معاها حاجه واحده اخرى اللي بغيت نقول لكم البنات، ميم الكيس د الحمام وريني عافاك راه كاين، فهمتوا؟ كما قلت لكم كل واحد والمسائل ديالو. ها نتوما هما الباك كامل فيه كاع داكشي اللي غادي يخصها. كاين تما كوماج، كاين ماسك، كاين شامبوان، كاين كلشي سليب جوطابل قضيه زوينه هذه. يعني عرفتي شنو، تكوني غادي جايه الحمام ما تجيبي معاك حتى شي حاجه، جي غير بوحديتك كلشي كاين وبالصحه والراحه مسبقا. سيري نضرب بها بواحد الحمحيمه خرجت من الحمام الصحه والراحه يا لاله. كي جاتك التحمحيمه؟ واعره غزاله ياك بصحتك وراحتك. المهم دابا جالسه هنايا كترتاح مع راسها، واحد شويه عاد تمشي للمساج. باقي عندك المساج؟ يلاه غتريلاكسي ديال بصح باقي عندك ساعه المساج، غتمشي دير المساج ديالها. عاد ان شاء الله تاخذ الكويتيراتي ديالها، عاد ان شاء الله نشدو الطريق ونمشيو للدار. لا شهيتي لي صراحه انا في هاد التحميمه وهاد المساج ضروري غادي نجي تاني باش نديرو انا اكيد خصك ترجعي صحتك وراحتك. ها هو
اتاي ديالك راه قادوه لك باش تشربيه. المهم قولي لي بعدا كي جاك الماساج. اش غنقول لك شي حاجه اللي روعه دونك كيجاوك لي برودوي اللي خدموا لك بهم زالي بصحتك. كثرت ما شكرات ليا الحمام والله الا شهادني فيه سيرتو قلتي لي داك اخر حاجه كيديروا لك داك السيلف فريشور ملي كتشلي شي حاجه واعره. روعه ما نقولكش بالصحه والراحه. خصك تجربي هذا الشيء بالمعقول. لا ضروري والله الا شهيتي لي فيه بكثرت ما شكرتيه اصلا بيه تبارك الله زوين. ايوا بصحتك اخالتي تستاهلي كل الخير بالصحه والراحه. شربي كويس ديالك وان شاء الله غير تلبس حوايجها وغادي نمشيو للدار. الا كنتو انتريسي زعما انكم تجيو حتى نتوما ولا شي حاجه راه ضروري خصكم تاخذوا لي رونديفو ديالكم قبل. يعني اتصلوا بهم. دابا نخلي لكم النمره التليفون في صندوق الوصف بحال ديما. نخلي لكم حتى لاباج انستغرام ديالهم الا كنتو انتريسي انكم تجيو تجربوا حمام تجربوا ماساج ولا شي حاجه واعره ديال بصح وشي حاجه اللي غادي ترولاكسيك ديال بصح. كما قلت لكم نخلي لكم جميع المعلومات ان شاء الله في صندوق الوصف. خالتي هي والبنات مشاو خرجوا سوق الحد باش تقدا شي حويجات. انا جيت مباشره للدار حيت عارفه راسي تابعني الروينه في الدار. بغيت نجمع الدنيا شويه نظرفها وراكم عارفين الميناج ديال كل نهار. كما شفتوا معايا الصباح راني خرجت بكري يعني ما كانش عندي الوقت فين ندير حتى شي حاجه. وخرجوا كلهم بقيت غير انا بوحدي في الدار. طرفت الدنيا شي شويه ودابا غادي نعقم بهذا. هذا المعقم كنت خديته عند خالد مرحبا البنات. اول مره غنستعملوه عمري ما استعملته. زوين ديال الجو كيعقم الجو. غادي نرشو على الدار كامله ونطلق شي ريحه اللي غتكون زويونه. واليوم في الليل راني عارضه على خالتي وبنت خالتي وولدها وهما اللي نضا. بالنسبه للعشاء راني كومونديت كتعرفوا فوق ما كنبغي نعرض شي عرضه زوينه زعما ومتوله وداكشي كنكوموندي عند كويزيني ليا حيت عارفاها كتحمر ليا وجهي وما تديرش لي شي حاجه اللي تحشمني. بالعكس خدمتها زوينه يا البنات بزاف. ديجا ما عنديش الوقت انا فين نوجد شي حاجه وكما قلت لكم راني كومونديت عندها. اون فوتو سني لكم اكيد غادي نبارطاجيها معكم. غنكمل الشقه ديال الدار نكمل الجميع الروينه وداكشي عاد غادي نخرج حيت عندي بزاف ديال الحوايج مثلا نمشي نقضيهم على برا هاد العشيه. دابا غادي نرش هذا اللي وريتكم عاد دابا. المهم هو هذا الا بغيتو تاخذوه حتى نتوما ولا شي حاجه غادي نرشو هكا كلشي. ما فيه شي ريحه زعما صراحه خايبه جاتني بحال ريحه الكول اللي كاينه فيه. ومن بعد اكيد غادي نطلق البخور. هنا كيبان لكم حطيت البلاطويات. بغيت نوجد كلشي قبل ما نخرج حيت عارفه راسي الا جيت رجعت العشيه ما غاديش يكون عندي الوقت فاش ندير شي حاجه. حطيت البلاطويات هادو فاش غادي ندير الفاكهه وداكشي حتى نخرج العشيه نتقدى داكشي اللي خاصني حيت فاش غادي يجيو ان شاء الله نشربوا واحد الكويس اتاي والو نجلس نجمعو في خاطرنا. عاد من بعد ان شاء الله غادي نحطوا العشاء. هنا راه خلاص بالنسبه للشاري وجدت صوينيات اتاي ولا البلاطو د اتاي. حطيت فيه البراد الكويسات وداكشي كامل. حطيت هذاك الطيفور نبغي على قبل الخبز. بقى لي غير البيت ديال صوفيا غادي نمشي حتى هو باش نجمعو دغيا كما قلت لكم باش تبقى ليا الوقت العشيه باش نخرج نقضي كاع داكشي اللي كاين عندي. بغيت نبارطاجي معكم واحد المنتوج اخر البنات كنت ديجا شاركته معكم قبل اللي هو هذا كناخذو عند فاطمه اختي. كما قلت لكم راه كتجيب هكا لي برودوي ديال اسبانيا كيجيبهم ليها راجلها كتعاود فيهم البيع كتبيعهم. الا كنتو انتريسي حتى نتوما تجربوه زوين. هذا كيطلق واحد الريحه فنه. انا راه خديت جوج يلاه تقادوا لي دوك اللي كانوا عندي وليت خديت وحدين اخرين. ها هو واحد باش نهزو باش نوريه لكم. ها هو كيجي بحال هكا صافي انت كتحليه ومره كديري ليه بحال هكا كيطلق واحد الريحه يا البنات فنه. ما تحتاجيش كاع مازال انك تعطري الطواليت حاشاكم ولا الدوش وداكشي. يكفي انك تحطي هذا كيخلي ريحه يا سلام زوين بزاف. الا كنتو انتريسي به تلقاو عند فاطمه. والناس اللي كاينين في اسبانيا راه موجود. تمشيو غير لي غروند سيرفاس عندكم تما راه غادي تلقاوه. الباتيسيري ديال لا باغيت دوري هنا فين غادي ناكل الحلوه. عندهم حلوه زوينه البنات ديجا. ندخلو نشوفو شنو كاين. دايرين هاد القضيه هادي عجبتني. هنا ليسباس فين كيمشيو الناس اللي كيكونوا داخلين وهنا هاد ليسباس فين كيخرجوا الناس يعني باش كيكون داكشي كلشي منظم ومقاد. كما قلت لكم البنات بالنسبه للحلاوي عندهم زوين داكشي عندهم رقيق زوين كناخذ عندهم شحال من مره. هما بالنسبه شنو كاين الشكالات ديال البلاطويات كاين بحال هكا. كنقدر غناخذها دابا ليا الشكال اللي فيه زوينين
هذه حلوه اللوز، كاين حتى الصابلي. ياك فوزيان ناخذ هذاك، هذا الصابلي، هذوك صابلي كلهم. اجي ناخذ هذا. لقيتوني راه دخلت للدار البنات، نوريكم شنو خديت فاش كنت في الباتيسري. خديت لي ماكارون صراحه كيطيبوهم زوينين تما في لاباغيت دوغي، خديتهم تقريبا واحد 30 بياسه. وخديت بلاطو ديال الحلوه اللي اصلا خرجت على قبله، راكم عارفين الحلوه ضروريه مع اتاي. وفاش كنت عندهم تما البنات زعما فاش شافوني جيت عندهم داكشي، صراحه شحال هادي ما مشيتش لاباغيت دوغي، جا جيرون عطاني هذا الكاطو، هذا كادو، هذا ما خلصتوش باش نتفاهموا. هادو مشيت تقديتهم فلوسي، مشيت باش نتقدى بحالي بحال الناس، بما انني كليانه ديالهم كما قلت لكم، راه سنين وسنين وانا كنتقدى عندهم. وعطاني هذا الكاطو الله يكبر به. وشحال مره قلت لكم باللي كان غيطيح، شحال مره قلت لكم باللي لاباغيت دوغي خدمتهم زوينه. هما عندنا كنا صايبنا الحلوه ديال العرس تاع عزيز خويا الا كتعقلوا، صايبوا لنا حلوه ديال تحمر الوجه، داكشي زوين صراحه عندهم، ومتقون كيصايبوا شي حاجه فنه. وكما قلت لكم فاش مشيت جيرون عطاني هذه كادو، نقول له شكرا من هنا، وشكرا للطاقم والفريق ديالهم كاملين تبارك الله، زعما خدامين كي كنقولوا كي الخدمه كدوز كيما خصها دوز، داكشي عندهم تبارك الله زوين ونقي. اهم حاجه انه نقي. ما عمر الحمد لله ما وقع لي شي مشكل من نهار كنت كناخذ عندهم الحلوه، ما عمرني لقيت شي حاجه قديمه عندهم. صافي هذا مكان نمشي انا باش نوجد الطبيله ديالي، حيت تما الدار ديجا راه قربوا يوصلوا. نمشي نحيد هاد الحلوه ونقد كلشي في الطبيله، عاد من بعد نبارطاج معكم بحال ديما الطبيله الشكل النهائي ديالها. وهنا كان توقيت العشاء. صراحه الوقيته فاش وصلوا هما جاو النيشان مع لا كوموند عاد وصلتني، وليت ما باقيش حطيت اتاي هو الاول، قلت نخليو حتى من بعد حطينا العشاء هو الاول باش هكذا ما تبردش ليا الماكله. بالنسبه ديجا الماكله راه كتصيفط عليكم هي السيده سخونه، فاش تنقول انا بصيراد الحوت اوتوماتيكمون دماغي كيمشي عند كويزيني ليا، حيت انا عارفه كديرها مقومه وبنينه يا البنات، طلعت بنينه صراحه بحال كاع البساط اللي كنت كناخذ عندها، ما شاء الله عليها راه خدمتها زوينه بزاف، تنقولها لكم شحال من مره. وبالنسبه للبلاط تاعي انا هذا بعدا بغيتكم تجربوه، الا كانت عندكم شي عراضه ولا بغيتي تبغي تهلاي في راسك انت وليداتك، جربي هذا البلان كويزيني ليا وردي عليا الخبار. اللحم مخضر بوعويد معسل ومرافق مع السفه، خطير بنين بالشهاده ديال كلهم اللي ذاقوه، هما اللي الدار خالتي كلشي قالوا لي تبارك الله عليها. والبنه يا البنات، البنه في هذا اللحم زوين بزاف، وتحيه كبيره للوالده ديالها ما شاء الله عليها، راه خدمتها زوينه كما قلت لكم، وكتقاد لي بلا على حقهم وطريقهم. خلاص بالنسبه للديسير كومونديت هاد البسبوسه، انا خلاص راني شعلت البخور كما كتشوفوا، انا كتعجبني الطبيله وفيها ريحه البخور، كنجلسوا مرتاحين وحنا كنجمعوا تيشموا ديك الرويحه. كما قلت لكم بالنسبه لهاد البسبوسه هي طلعت ولا اروع، وتا هي نيت من كويزيني ليا كما كتشوفوا بنينه يا البنات، داك الكود الزهر عطيها واحد المذاق زوين ومسقيه مزيان من الداخل. المهم هاد البسبوسه هذه حتى هي فنه الا كانت عندكم شي رضا ذوقوها، كومونديوها عندها ذوقوها، ردوا عليا الخبر. ايوا صافي كما قلت لكم دوزنا ليله زوينه الحمد لله، تعشينا في خاطرنا، لما العائله ما كاين ما احسن منها، دائما تنقولها لكم البنات، الله يخلي لكم حتى نتوما عائلتكم كاملين. انا كنحاول نشارك معكم هذه الاجواء، كنحاول نوصل لكم بان فريمون العائله راه ما كاينش بحالها. والمهم هانتوما معايا، خليكم معايا راه فيديو كامله. وشت باش يخففوا عليا شويه عظامي، وخا صراحه التحميمه هي ديال الصباح البنات اللي دارت خالتي، والله الا شهاتني فيها كما قلت لكم. كنت زعما ما عنديش مع الحمام، ولكن زعما داك السبا يستاهل، يعني يستحق التجربه كي تنقولوا فريمون داكشي زوين عندهم، كترولاكسي ديال بصح وكتحسي براسك درتي حمام على حقه وطريقه. المهم بالنسبه للعشاء كما شفتوا معايا كان غزال البسبوسه البنات اللي قدات ليا اليوم كويزيني ليا فن بنينه راه زعما ما تنبغيش نشهيكم، ولكن كنحاول نوصل لكم الفكره. فريمون خدمتها زوينه، انا عارفه فاش كنكوموندي عندها شي حاجه راه كناخذها بعينيا مغمضين، ولكن البسبوسه ديال هذا النهار اول مره زعما ندوقها عندها، صايبتها ليا زوينه بزاف. الا كنتو زعما بغيتو تذوقوها حتى نتوما، انا متاكده غادي تعجبكم، فيها فريمون واحد لوغو سبيسيال داك الماء الزهر، وساقيها بزاف، يعني جات زوينه كوم ديسير بحال هكا، فكره زوينه. ايوا صافي هذا مكان غادي نسد لكم انا الفلوق هنا، نقول لكم تهلاو في راسكم، شكرا بزاف للدعم ديالكم،
الله يخطيكم. الحمد لله دوزنا نهار زوين. خالتي كانت فرحانه وعجبها الحال الصباح بديك التحميمه، وكما كتعرفوا الخاله راه مقام الام، وصراحه هاد خالتي بالضبط عندها واحد المكانه خاصه في قلبي. الله يخليها لينا ويخليها لوليداتها، والله يخلي لكم كاملين عائلاتكم. كي كنقول ديما البنات غنقول لكم تهلاو ليا في راسكم. شكرا بزاف على الدعم ديالكم، وان شاء الله حتى نتلاقاو في فيديو جديد.